اجعل أبي عندك في روح وريحان، وأقبل عليه بوجهك وأنت راض عنه غير غضبان. اللهم أسعد أبي كما أسعدني كثيرا، وارحم أبي كما رحمني صغيرا. اللهم اجعل في قلبه نورا، وفي حياته نورا، وفي قبره نورا، وعن يمينه نورا، وعن شماله نورا. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه، وثقل ميزانه، وثبت على الصراط أقدامه. اللهم اجعل